احنا ما نستطيع أن نغلق أفواه الناس أنهم ما يسبوننا ولا ما يتكلمون. الناس تجرؤوا على خالقهم الذي يعطيهم ويحييهم ويمنع عنهم وينفعهم، وتكلموا عنه. تكلموا عليه سبحانه وتعالى يد الله مغلولة، الله فقير، تكلموا عن النبي صلى الله عليه وسلم، فكيف أنا وأنت؟ لذلك لما جاء موسى إلى الله سبحانه وتعالى قال يا ربي كف ألسن الناس عني. قال يا موسى ذلك شيء لم أكتبه لنفسي. كيف هذا؟ خلاص تكلم. لذلك أبدا أنت كن مستعدا لمثل هذه الأشياء. نعم مؤثر فيه، يقول الله عز وجل للنبي صلى الله عليه وسلم ولقد نعلم أنك يضيق صدرك بما يقولون. نعم يؤثر فيه، ولا ما في كلام، يؤثر فيه لجبلة الإنسان، قادر على أنه يغلق ليس أفواه الناس، لأنه ما يقدر يغلق أفواه الناس، لكنه قادر على أنه يغلق آذان عن الاستماع لأمثال هؤلاء. سبحان الله العظيم، إذا أحد تنمر عليك ولا أحد تكلم عليك ولا أحد ما يعني تتوقع أنه سيؤذيك وكذا، اعلم أن هذا المشهد مثل مشهد الكاميرا الخفية. وتشوف الناس الكاميرا الخفية كيف يغضبون ومدري إيش، ما يقولون الكاميرا الخفية يضحك، لأنه يضحك معناها أن هذا المشهد ليس هو الحقيقة. إحنا في هذه الدنيا في كاميرا خفية أصلا شيء. أنت شو بتسوي لي يعني؟ رضيت ما رضيت، أنت هنا وأنا هنا، جئنا لنحقق ما يريده الله لنا. ما أقدر أطيحك ولا أقدر أرفعك، ما أقدر تطيحني ولا تقدر ترفعني. نجي الفكرة ثانية، أنك كلما عملقت الآخرين أصبحت قزما. الأشياء لا تقاس ما في شيء اسمه كبير وما في شيء اسمه صغير إلا عندما نقارنه بشيء. يعني هذا الكوب مثلا هو كبير ولا صغير مقارنة بإيش؟ فهو صغير مقارنة بالاستديو مثلا، هو كبير مقارنة بحبة فول مثلا، فهو يكبر ويصغر بحسب ما أقارنه به. أنا الآن لما أعملق الناس أصبح قزم، لا قيمة لي في وجودهم. وعندما العكس، عندما أقزم الناس وعملق نفسي، وهذا سماه النبي صلى الله عليه وسلم الكبر. الكبر ما هو بطر الحق وغمط الناس، أنت ما تشوف الناس. طيب إيش الحل؟ الحل أني أعاملهم وأنزلهم منازلهم. إيش منازلهم؟ أنهم بشر لا يملكون لأنفسهم لا ضرا ولا نفع. فكيف أن يملكوا لي أنا ضر ولا نفع؟ ولذلك لما جاء ذلك الرجل قال النبي صلى الله عليه وسلم يا محمد إن مدحي شاعر وإن مدحي زين ودمي شين. قال ما إنما ذلك هو الله. ما عندك شيء تخليني زين وشين والله مو بنت. إذا دخلت بهذه العقلية لا، مختلف الوضع، مختلف. أنا أنزلك منزلتك. ذاك لما دخل الأوزاعي وقد أمر به الأمير، يقول فلبست أكفاني، بس أكفاني خلاص بموت. يقول فلما دخلت احتشم الناس بملابسهم عشان الدم، خلاص ميت. يقول لكنه أكرمني وكذا، وطلعت وقالوا له يسألوه قالوا يا إمام ماذا فعلت؟ قال لبست أكفاني، أنا خايف زعلان، أنا عارف أنه زعلان، لكن لما دخلت ورأيته على كرسي تذكرت الله على كرسيه فغدا عندي كالذبابة. لا شيء، هو لا يملك نفس الشيء، النفع الضار هو الله سبحانه وتعالى. لكنك أيها الإنسان عندما تنزل الناس في غير منازلهم أنت تعطيهم جزءا من الألوهية والربوبية. عندما تظن أن هذا بينفعك ويضرك ومديرك بينفعك أو يضرك والمقابلة الشخصية هي مستقبلك ورزقك ومدري إيش، وأنت أعطيتهم جزء من الربوبية. هم جاءوا ليحققوا ما يريده الله عز وجل لك. هذه الفكرة.